Exercice 7, page 156. Une tige chargée d'électricité positive. Tige chargée d'électricité positive. يعني شو عندي؟ هون عنده شارج بوزيتيف. شو عامل بالبول؟ البول شو عامل فيها؟ دافشة. شو معنى دافشة؟ فورس دو ريبولسيون، يعني في عندها سو ريبوس. لا تيج ريبوس لا بول، يعني في عندي فورس دو ريبولسيون. تيكون في عندي بالشارج الكتريك فورس دو ريبولسيون، معناتها بده يكون عندي ميم شارج، معناتها شو اجباري يكون في هون؟ شارج بوزيتيف. لكن شو عم بيقول لي؟ une tige chargée d'électricité positive repousse la boule légère d'un petit pendule électrique chargé. لكن في عندي بول شارجي وعندي تيج شارجي، قلنا حتى يكون في عندي ريبولسيون فورس دو ريبولسيون معناتها اجباري بده يكون عندهم نفس الشارج. اذا هيدي شارج بوزيتيف معناتها هيدي اجباري شارج بوزيتيف. Quelles sont les forces agissant sur la boule? Classer ces forces en force à distance et de contact. Là, observez bien الفورس de البول. حارجع ارسمها عندي انا هون. هيدي البول صاير شكلها بهالطريقة. هيدي البول، وهيدا التيج اللي عندي اياه هون. لكن مين خلاها تروح بهيدا الشكل؟ هو التيج. لكن شو عمل؟ تيج شارجي الكتريكمون. شو بيكون في عنده؟ في عنده فورس الكتريك اكزيرس سور لا بول اون فورس الكتريك. لكن لا تيج اكزيرس سور لا بول اون فورس الكتريك. كيف الديبلاسمون للبول؟ لهي الميل، معناتها الفورس بده يكون ميم كو ديبلاسمون. منين؟ هيدا فورس ا ديستانس ولا دو كونتاكت؟ هيدا فورس ا ديستانس. ليش فورس ا ديستانس؟ لانه التيج مرق بالبول. فورس ا ديستانس هو واحد من ثلاثة فورس ا ديستانس فورس الكتريك. لكن هيدا اول فورس هو الفورس الكتريك اكزيرسي بار لا تيج سور لا بول. لكن بروميير فورس هو بنسميهم نحن بيلون دي فورس. بيلون دي فورس. اول فورس شو هو؟ فورس الكتريك، لكن exercé par la tige sur la boule. Symbole là, F est une force à distance. دايما بدي اقول عنه فورس à distance ولا دو كونتاكت. لكن هيدا اول فورس اللي عمله التيج الكتريك. تاني فورس واللي هو تلقائيا موجود على اي شكل من الاشكال، اللي هو تلقائيا موجود على اي شكل من الاشكال. ما ننسى انه الفورس الكتريك منين جاي؟ من السنتر دو جرافيتي، والسنتر دو جرافيتي دايما سيمبول جي. عندي البوا اللي هو على طول موجود فيرتيكال فير لو با. دوزيام فورس شو هو؟ البوا اللي هو على طول موجود بوا والسيمبول بي. كمان هيدا فورس exercée par la terre sur la boule équivalent au poids d'un corps. s'appelle هو force de pesanteur بس équivalent au poids d'un corps est une force كمان à distance. شو هسا كمان عندي مثل الكور؟ في عندي فيل. لايكو هيدا الشريط. هيدا الشريط ما له علاقة بحرف الجي، هيدا لقيتها من هون. لكن هيدي حنسميها A. Le point de contact entre le fil et la boule s'appelle A. الجي ما حاطة هي الميل، حاطة من هي الميل مشان نميز بيناتهم. الجي هي centre de gravité de la boule. الجي شو هي؟ centre de gravité de la boule، نقطة السنتر تبعت البول. لكن هيدا حرف الآ هو point de contact entre le fil et la boule. وشو في عندي أنا هون؟ عندي force اللي هو tension du fil. La troisième force شو هو؟ tension. Symbole T est une force de contact. لكن شو في عندي أنا هون؟ عندي 3 فورس. عندي 2 فورس à distance البوا والفورس الكتريك، لأنه فورس دو ريبولسيون ضيفشها دفش عم بيبعدها عن التوب، وعندي التنسيون دو فيل. Deuxième question, partie B. Donnez les caractéristiques de la force exercée par la tige sur la boule, sachant que l'intensité de cette force est de 0,02 Newton. Intensité de la force, شو نحن حتى له symbole de la tige؟ symbole اللي على F.
معناتها بالبارتي بي الانتنسيتي اف بدون فيكتور 0.02 نيوتن. هاي الانتنسيتي اف بدون فيكتور s'appelle intensité égale 0.02 نيوتن. شو طالب مني؟ caractéristique de la force électrique. Caractéristique de la force électrique. شو الكاركترستيك de la force électrique؟ أول شيء point d'application, direction, sens والintensité. الانتنسيتي هو اعطيني اياه F égale 0.02 نيوتن. مين بقى عندي البوان دابليكاسيون؟ لكن الفورس الكتريك شو قلنا عنه؟ فورس ا ديستانس. تلقائيا البوان دابليكاسيون شو هو؟ جي سنتر دو جرافيتي دو لا بول. تلقائيا بوان دابليكاسيون لانه فورس ا ديستانس centre de gravité de la boule. Direction, observez bien F. Direction d'après la graphe horizontale. بيجي بكتب horizontal. Sens d'après la graphe à droite. Ok? Partie C, représenter cette force par un vecteur échelle 1 cm, l'échelle 1 cm pour 0.01 نيوتن. لكن représenter الكاركترستيك. أنا عملت لها representation للكاركترستيك بس شو عملتها؟ بدون إشال. الريبريزنتاسيون عملتها بس بدون اشال. شو بنيجي بنعمل نحن؟ بس بدنا نحط الاشال. كيف بدنا نحط الاشال؟ هيدي الفورس اللي عندي اياها 0.02 نيوتن. وين بكتبها؟ بكتبها هون. برودوي دي مويان égale برودوي اكستريم 0.02 فوا 1 sur 0.01 ده بتطلع 2 سنتيمتر. معناتها شو بيجي بعمل؟ بمحي هيدا الفلاش هيدا اللي هون وبقيسها من هيدي البوان للأخير لازم تطلع معي 2 سنتيمتر. ده لازم تطلع معي 2 سنتيمتر لأنه طلعت حسب الإشال طلعت معي 2 سنتيمتر. D. Représenter le poids de la boule, représenter un RGR quand même avec échelle à la même échelle, sachant que sa masse est de 1 gramme. La masse à la boule est 1 gramme. طيب le poids شو له علاقة بالماس؟ الماس 1 gramme. Le poids M fois G. لأنه représenter le poids. طيب الماس شو لازم تكون هون؟ كيلوغرام. شو معي هون؟ جرام ديفيز بار ميل. من الجرام للكيلوغرام ديفيز بار ميل يعني 0.001. هون نيوتن بار كيلوغرام عطوه 0.001 فوا 10 égale 0.01 نيوتن. لكن البوا دي 0.1 نيوتن والاشال دي الاشال 1 سنتيمتر 0.01 نيوتن. ما البوا هيك 0.01 نيوتن معناتها كم سنت؟ هي 1 سنتيمتر. بيجي على البوا كمان برسمها من الجي لهيدي البوان لهون. من الجي لهيدي البوان ده بدها تكون 1 سنتيمتر. برسمها بمحيها وبرسمها 1 سنتيمتر اكزاكت. معناتها انا عملت ريبريزنتاسيون اللي لها. اوكي